بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله اليوم حنعرض شقق أو شقة للإيجار ب6000 ليرة في منطقة بلكدوزو داخل اسطنبول بتاريخ 29/1/2023. تمام، طبعا احنا اخترنا لكم الشقق هذه تكون عبارة عن غرفتين وصالة فقط في منطقة بلكدوزو. طيب خلونا ناخذ تفاصيل بشكل سريع. طبعا هاي المنطقة منطقة بيلكدوزو عند منطقة يعقوبلو في بلكدوزو. هذه سعرها كم؟ 6000 ليرة. السعر 6000 ليرة. لو بدي أحسب لكم إياها بالدولار بشكل سريع، هنقول أنا عندي هنا دولار ليرة كم عندي؟ على 80. تمام، يبقى أنا عندي على الحاسبة، هنقول هاي الحاسبة 6000 تقسيم 18 فاصلة، طبعا نقص 20 ليرة، تقسيم 6، فتطلع هذه حدود سعرها يعني حدود 320 دولار. يبقى الشقة هذه تقريبا بسعر كم سعرها؟ 320 دولار أمريكي. تمام. طبعا هذه غرفتين وصالة، عمر البناء من 5 ل10 سنوات. هي عندي كاتي كاتي اللي هي على ال roof. العمارة مكونة من 5 طوابق، فيها كومبي، فيها بلكون، فيها حمام. تمام، مش مفروشة. 12000 ليرة التأمين. وهي عندي رقم الموبايل وهي الصور. طبعا لو أول مرة بتفوت عندي على القناة، انزل لتحت، سجل في القناة وفعل زر الجرس عشان أعطيك كل يوم فيديو جديد، واعمل لي like للفيديو حتى ينتشر في كل مكان، واللي عنده أي تعليق يسجل لي إياه في الأسفل. تمام، ناخد كمان شقة مكان منطقة جمهوريات في بلكدوزو، سعر 6000 ليرة. طبعا هذه نقيت مرمرة، بكون قريبة على المتروبوس. عندي 100 أو 95 متر مربع مساحة صافية، غرفتين وصالة، عمر البناء 0، موجودة على الطابق الثاني. العمارة مكونة من 6 طوابق، فيها كومبي، فيها 2 حمام، فيها بلكون. يعني هذا بشكل مختصر. هاي عندي رقم الإيش اللي هو الشغل، وعندي رقم الموبايل. تمام، شوف صورها هذه الشقة. ناخد آخر شقة معانا لليوم بهذه المواصفات بسعر 6000 ليرة، برضو في منطقة يعقوبلو، 70 متر صافي، غرفتين وصالة، عمر البناء من 11 ل15 سنة، موجودة على الطابق الرابع. العمارة مكونة من 5 طوابق. تمام، فيها كومبي، حمام موجود، بلكون مش موجود. تمام، عندي هاي عندي رقم الشغل، وهي عندي رقم الموبايل. نشوف صورها. تمام، في النهاية اللي مش مشترك في القناة ينزل يشترك ويعمل لي like للفيديو، وشكرا كتير لكم.